كبير هذه السنة تم إعطاء الانطلاقة ديالو في ظروف جد ممتازة. كما كتعرفوا هذا المسبح هذا يشكل واحد المتنفس ليس فقط لسكان مدينة الرباط بل كذلك للزوار ديال هذه المدينة. هذا المعلمة هذه اللي تم الإنجاز ديالها في إطار البرنامج الملكي الرباط عاصمة الأنوار عاصمة الثقافة الإفريقية. هذه السنة هذه جميع التدابير من الناحية الأمنية ومن الناحية اللوجستيكية يعني اتخذت لاستقبال المصطفين في ظروف جد ممتازة. يعني هناك يعني برنامج ديال التنشيط الثقافي والرياضي لجميع المصطفين. المسبح الكبير يتوفر على مجموعة من الفضاءات، هناك فضاء خاص بالجمعيات خصوصا التي تشتغل في تأطير يعني أطفال المخيمات. كما أن هذه السنة هذه تم وضع على نشائر الأطفال واحد الفضاء خاص بهم يعني من أجل العناية بهم وتأطيرهم من طرف منشطين اللي كيقوموا بمجموعة من الأنشطة التربوية والترفيهية. بما انك تعرفوا المسبح الكبير بالرباط تعرف هو وفود كبير من المصطفين والناس وكذلك زوار من مدن اخرى، وكذلك وضعتنا وقايه المدنيه كحنا كجند من المجندين كنحافظوا على السلامه ديال المواطنين والسلامه ديال الاطفال الصغار كما كتشوف معنا هنايا. كذلك كتكون زياره ميدانيه بشكل يومي من طرف القائد الجهوي والقائد الاقليمي للوقايه المدنيه من اجل الوقوف على مدى جاهزيه السباحين المنقذين، وذلك من اجل ضمان سلامه المصطفين بهذا المسبح. الحمد لله بفضل التعليمات اللي عطاونا الاطر ديال الوقايه المدنيه ما تسبات حتى شي حاله خطر ولا حاله غرق، وراه الحمد لله كنديروا اللي في جهدنا باش ما يكونش حتى شي خطر على حياه المصطفين والاوليد الصغار اللي كتشوف قدامك هنايا. جيت من مدينه سناء انا وبابا باش نعوم في هذه لابيسين. انا كنبغي هاد لابيسين كتر من البحر بزاف، وكنشكر سيدنا الجلاله الملك على هاد على هاد البناء ديال هاد المسبح الزوين والكبير، وكنشكر معلمين ديال السباحه حيت كيعلمونا السباحه وكيهتموا بينا. اي جينا لهذا المسبح، هذا المسبح كاين في الرباط، جينا ليه انا ولد مدينه سلا، جينا ليه حيت المسبح ليه الافضليه على البحر، ما كاين الميطناجور يعني الحمايه كاينه، كاين المراكز ديال الماكله، كاين الطواليطاج، كاين كل شيء، ومسبح يعني نقي وما فيهش لا وسخ لا والو يعني، وحتى العمال ديالو يعني كيحافظوا على النظافه ديالو، كاين الكميه الهائله باش كل شيء يعوم على خاطره، كاينين بلايص ديال الدراري الصغار، يعني انصح بنادم اللهم هاد لابيسين على البحر باش يحافظ على الامن ديال وليداتو.